وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرموا إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالات وليكم وبالبراءة لكم الحق وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم إني سلم لمن صالبكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن إني سلم لمن صالبكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبتني عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاريكم مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشان الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابيبكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبة مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكبار اللئين ابن اللئين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في
بموت ومغفر وغف في نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لا نبا سفيان ومعاوية ويزيد ابن معاوية عليهم منك اللعنة أبد العابدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم المسافر صلوات الله عليه. اللهم فضائف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتغرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منه وباللعنة عليهم وبالموالاة نبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن كل ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخرة عبيد له على ظالم. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الوسائل وشايعت وتابعت على اللهم لعنهم جميعا. ان شاء الله آخرای زیارت عاشورا همه با هم زمزمه کنیم. ظهر روز عاشورا از همه گرفتارن، مریض دارن. ان شاء الله که کس از دست خالی از مجلس بیرون نره به حق شش ماهه ابو عبدالله حسین. السلام علیک علت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارة همه دست ادب به سینه بگیرن همه با هم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد حسین سر من از حسین
السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. اللهم خص هذا أول ظالم باللعن مني، فابدأ به أولا ثم الثانية والثالثة والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا، ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمار وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. سجد إن شاء الله. اللهم لك الحمد وحمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رضيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم البلوغ، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مواجههم دون الحسين عليه السلام.